بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الخلق أجمعين، سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم، وعلى آل بيته الأطهار والتابعين إلى يوم الدين. أهلا بيكم في الحلقة الرابعة من سلسلة حلقاتنا. احنا في الحلقة الأولى ناقشنا غاية وجود الإنسان في الحياة، وقلنا ان هو مش مجرد كائن زيه زي اي حيوان او حتى زي الملائكة، لا ده هو كائن متحمل للامانة كخليفة لله في الارض، وقائم على مهمة جليلة جدا، وهي مهمة اعمار الارض بالخير. وتابعنا في الحلقة التانية كان لازم نتعرض بشيء من التفصيل لقضية خلق الأرض، المكان اللي هيكلف فيه الإنسان بحمل الأمانة دي، وكان لازم نفهم إزاي نشأت الحياة على الأرض. وتابعنا ده على مدار الحلقتين، الحلقة التانية والتالتة، وفندنا كل حجج ومزاعم الملحدين اللي بيحاولوا يقولوا ان الخلق جه بشكل عشوائي، وان الحياة على الارض نشأت في الكون زي ممكن ينشأ زيها في الكون في اي مكان تاني. وفندنا الحجج دي كلها من خلال مناقشة علم الاحياء الفلكي، وتحديدا فرضية الارض النادرة ومبدأ الاعتدال او مبدأ جولدي لوك. والنهاردة ان شاء الله هنتكلم بقى على الانسان نفسه. احنا اتكلمنا عن الارض، والنهاردة هنتكلم عن الانسان نفسه وطبيعته من خلال تعرضنا لذكر الانسان في القرآن الكريم. الحقيقة ان الانسان كائن مميز عن بقية المخلوقات كلها، وربنا سبحانه وتعالى العليم بكل شيء، وخاصة العليم بخلقه، هو اعلم مننا بنفسنا. وبالتالي هو لما يتكلم علينا في القرآن الكريم لازم نصغي جيدا ونستمع جيدا لحديث ربنا سبحانه وتعالى عن طبيعة النفس البشرية، لأن فيها الخلاصة بتاعة العناصر المكونة ليها والأهواء اللي ممكن يتعرض لها الإنسان. وأول آية بنتعرض لها في القرآن الكريم بتتكلم عن الإنسان في سورة النساء، تحديدا في الآية 28. ربنا سبحانه وتعالى في الآيات السابقة دي كان بيتكلم على أحكام النساء واحكام الزواج والميراث وحقوق المرأة والعشرة بالمعروف واستبدال الازواج والمحارم من النساء المحرمين على الزواج من الانسان كالام والاخت. وبعد كده حب يتكلم على التعقيب على الايات، فاكد لنا ان تبيانه للاحكام دي ما هو الا نابع من ان هو يهدينا سنن الذين من قبلنا. يعني أسلافنا اللي سبقونا في الحياة على الأرض كانوا متبعين لنفس السنن. الموضوع ما جاش من فراغ، ولكن هي الرسل بتيجي من وقت للتاني، لأن في ناس بتحاول تمحي السنن دي من الكون، لأن هي الناس اللي بتريد تتبع الشهوات. واللي قال عليهم يتبعون الشهوات في كل عصر، وما أكثرهم في زماننا طبعا. فدول بيحاولوا يمحوا السنن دي من الوعي الجمعي للشعوب ويستبدلوها بقيم أخلاقية فاسدة. الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا ذكرت في القرآن كتير جدا عن المفسدين في الأرض. ومن هنا جاء تأكيد الوحي على أن إعادة إحياء تلك الأحكام في شكل الرسالة الخاتمة لجميع الرسالات اللي هي الإسلام، عشان الهدف منها عشان نتبع السنن دي وتنضبط القيم الأخلاقية في المجتمع. وبعدين بيعقب ربنا سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. ده أول ذكر للإنسان هنا. إذن هي الرحمة من ربنا سبحانه وتعالى بينا، لأنه هو عارف ضعف طبيعة الإنسان نفسه وطبيعته الضعيفة ومخاطر ميله واتباعه الشهوات اللي بتمليها عليه نفسه. النفس دي اللي هي دايما أمارة بالسوء، زي ما ورد في سورة يوسف على لسان امرأة العزيز: وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ودي نتيجة طبيعية لتكوين النفس المزدوج. يعني ايه تكوين مزدوج؟ في جانبين متصارعين في النفس على الدوام،
ما بيوقفش الصراع ده طول ما في حرية وإرادة واختيار في شأن أو في آخر في حياتك، طول ما في صراع. وده ذكره ربنا سبحانه وتعالى في القرآن الكريم وقال: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. الصراع ده اللي بيعيش في الإنسان طول حياته كنتيجة لقبول وتحمل الأمانة، أمانة الاختيار الحر والإرادة الحرة، زي ما ورد في قوله تعالى برضو: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. السماوات والأرض اللي أكبر من خلقنا خافت من الأمانة ورفضت تحملها، ولكن الإنسان هو اللي قبلها. ذلك الإنسان الظلوم لنفسه والجهول. الجهول هنا مش معنى ان هو الجهل بمعنى عدم المعرفة بالشيء، ولكن هو جهول لعبادته الهوى نفسه وخضوعه لشهواته في بعض الأحيان في المرة تلو الأخرى. انطلاقا من الطبيعة الإنسانية المزدوجة دي اللي قد ترتقي لمقامات تفوق مقامات الملائكة في نورانيتها حين يزكي الإنسان جانب التقوى في حياته، أو قد تهبط لمقامات أسفل من مقامات الشياطين في حالة خضوعه لشهواته وعبادته لهوى نفسه. انطلاقا من الطبيعة الإنسانية دي وتجنبا لضلال الإنسان وضياعه في ظلمات التيه، جات الوحي بالرسالات ونزلت الكتب على الرسل عشان تكون مشكاة تضيء برحمة الله ظلمات الطريق للإنسان وتنيره له، وتهديه جيلا بعد جيل إلى سنن الحق عشان ما يقعش فريسة لهوى نفسه وشهواته واللي بيزينها له كمان الشيطان وأتباعه وجنوده عشان يضلوا عن سبيل الله. هنا ممكن يبرز سؤال ويتوارد للناس في ذهنها سؤال مهم جدا: طب لما أنا لم أقبل بحمل تلك الأمانة، طب ما أنا اتولدت وعشت اهو، ما فيش أمانة اتعرضت عليا عشان أحملها. أعتقد إن ده ظلم. إزاي ربنا سبحانه وتعالى يقول لي أنت حملت الأمانة وأنا مش متحملها؟ هنا القرآن الكريم بيجاوبنا على السؤال ده الحقيقة، وده سؤال مهم جدا، وبيفند تلك الحجة في سورة الأعراف في آية 172 وآية 173. قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى. أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين، أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. صدق الله العظيم. هنا الآية دي محتاجة وقفة مننا. دي حاجة حدث حصل في عالم الغيب والشهادة من قبل الخلق أصلا ما يبتدي، مع بداية خلق آدم فقط حصل حدث ربنا فيه أشهدنا كلنا على أنفسنا، وبقت هذه الشهادة في شكل فطراتنا مطبوعة فينا في الوعي الجمعي بتاعنا اللي في الروح اللي جوه الإنسان. والحقيقة في حديث مهم جدا ورد للرسول عليه الصلاة والسلام بيفسر الآية دي بشكل تفصيلي أكتر، وهو ورد في تفسير البغوي ورواه عمر بن الخطاب رضي الله عنه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله مسح ظهر آدم مسح ظهر آدم اليمنى فأخرج منه ذرية بيضاء كهيئة الذر يتحركون. الذر زي الهباء المنثور في الهواء، يعني عبارة عن زي
هباء كده طلع من ظهر ادم من الجانب الايمن، من النصف الايمن من ظهره، وطلع منه جانب هباء ابيض او ذر متناثر ابيض. ثم مسح ظهره، صفحة ظهره اليسرى، فأخرج منه ذرية سوداء كهيئة الذر، برضو على هيئة الذر الهباء المنصور، ولكن في الحالة دي في الجانب الأيسر من ظهر آدم النصف الثاني لما مسح عليه ربنا سبحانه وتعالى خرج منه ذر ولكن باللون الأسود. فقال يا آدم هؤلاء ذريتك. خرجنا كلنا من ظهر آدم من صلبه، ووقفنا كده في عالم الشهادة وعالم الغيب قبل ما نيجي في الدنيا. يا آدم هؤلاء ذريتك. ثم قال لهم ألست بربكم؟ قالوا بلى. شهدوا على أنفسهم، كلنا شهدنا على أنفسنا. فقال للبيض اللي هو الهباء الذر الأبيض، الهباء الأبيض هؤلاء في الجنة برحمتي ولا أبالي وهم أصحاب اليمين. وقال للسود هؤلاء في النار ولا أبالي وهم أصحاب الشمال. ثم أعادهم جميعا إلى صلبه. فأهل القبور محبوسون في البرزخ حتى يخرج أهل الميثاق اللي هم أهل الشهادة دي، لغاية لما كلهم يخرجوا من أصلاب الرجال وأرحام النساء. انتهى الحديث. بس في هنا شخص لفت انتباهه الحديث من الصحابة، فسأل الرسول عليه الصلاة والسلام، قال له طيب يا رسول الله، لما هو ربنا سبحانه وتعالى يعني قدر علينا القدر ده وطلع ذرية وهيوديها الجنة وطلع ذرية هيوديها النار، طب هنعمل ليه بقى؟ ايه فايدة العمل هنا؟ صالح عمل صالح او عمل شقي، كده كده كل واحد مصيره معروف. فهنا جاي رد الرسول عليه الصلاة والسلام، قال له إن الله عز وجل إذا خلق العبد للجنة استعمله بعمل أهل الجنة حتى يموت على عمل من أعمال أهل الجنة فيدخله به الجنة، وإذا خلق العبد للنار استعمله بعمل أهل النار حتى يموت على عمل من أعمال أهل النار فيدخله به النار. يبقى بمعنى آخر مفيش هنا تعارض بقى بين الأقدار المكتوبة وعلم الله المسبق بيها. وهو العليم الحكيم، ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. فما فيش تعارض هنا ما بين علم الله المسبق والأقدار المكتوبة وما بين الإرادة الحرة للإنسان في اختياراته اللي هي كتبت في الأزل بعلم الله المسبق، وبالتالي قدره معروف لله من قبل ما يعمل أي عمل. الحقيقة هنكتفي بهذا القدر النهاردة، وإن شاء الله نكمل في الطبيعة الإنسانية وطبيعة النفس البشرية من خلال القرآن الكريم في الحلقات القادمة إن شاء الله. شكرا لحسن متابعتكم، وياريت تدوني تعليقات ليكم أو فيدباك أو آرائكم حوالين اللي أنا بنشره. هيهمني جدا أعرف آرائكم، وياريت تسيبولي كومنتات على الفيديوهات تدوني فيها رأيكم، وإذا في شيء أقدر أعمله أكتر من كده بحيث إن أنا أحسن المنتج النهائي اللي احنا بنخرجه في الفيديوهات بإذن الله. أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.